أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها. إذا زلزلت الأرض زلزالها. 3 बार. إذا زلزلت الأرض زلزالها. फिर पढ़ो. إذا زلزلت الأرض زلزالها. وأخرجت الأرض أثقالها. وأخرجت الأرض أثقالها. कल्पना नहीं करना. وأخرجت الأرض أثقالها. وأخرجت الأرض أثقالها. फिर पढ़े. وأخرجت الأرض أثقالها. وقال الإنسان ما لها. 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 ये गुन्ना आपने फिर छोड़ दिया है. وقال الإنسان ما لها. يومئذ تحدث أخبارها. يومئذ تحدث أخبارها. يومئذ تحدث أخبارها. يومئذ تحدث أخبارها. قلنا يومئذ تحدث أخبارها. يومئذ تحدث أخبارها. بأن ربك أوحى لها. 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 يومئذ يصدر الناس أشتاتا. يومئذ يصدر الناس أشتاتا. يومئذ يصدر الناس. يومئذ يصدر الناس. يومئذ يصدر الناس أشتاتا. يومئذ يصدر الناس أشتاتا. ليروا أعمالهم. ليروا أعمالهم. ليروا أعمالهم. ليروا أعمالهم. 3 बार. ليروا أعمالهم. फिर पढ़ो. ليروا رو رو. ليجوروا. ليجوروا
ليروا أعمالهم नाक मेरा बन लियुराउ अअमालहुम ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره فمن يعمل مثقال فمن يعمل مثقال ذرة خيرا خيرا يره دوباره فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره دوباره فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا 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 يره फिर बोलो ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها 3 बार إذا زلزلت الأرض زلزالها फिर पढ़ो إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها कल्पना नहीं करना وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها फिर पढ़े فأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها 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 ये गुन्ना आपने फिर छोड़ दिया है وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها يومئذ تحدث أخبارها फिर पढ़े يومئذ تحدث أخبارها يومئذ
أخبارها قلنا يومئذ تحدث أخبارها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها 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 يومئذ يصدر الناس أشتاتا يومئذ يصدر الناس أشتاتا يومئذ يصدر الناس يومئذ يصدر الناس يومئذ يصدر الناس أشتاتا يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم ليروا أعمالهم तीन बार ليروا أعمالهم फिर पढ़ो ليروا أعمالهم नाक में ना पढ़े ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره فمن يعمل مثقال فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره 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 دوباره فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا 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 يره फिर पढ़ो ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها 3 بار إذا زلزلت الأرض زلزالها फिर पढ़ो إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها कल्पना नहीं करना وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها फिर पढ़े فأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها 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 ये गुन्ना आपने फिर छोड़ दिया है وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها يومئذ تحدث أخبارها फिर पढ़े يومئذ تحدث أخبارها يومئذ تحدث أخبارها قلنا يومئذ تحدث أخبارها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها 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 يومئذ يصدر الناس أشتاتا يومئذ يصدر الناس أشتاتا يومئذ يصدر الناس يومئذ يصدر الناس يومئذ يصدر الناس أشتاتا يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم ليروا أعمالهم 3 बार ليروا أعمالهم फिर पढ़ो ليروا أعمالهم नाक में ना पढ़े ليروا أعمالهم ليروا
لهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره فمن يعمل مثقال فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره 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 دوباره فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا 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 يره